باهي. توا شنو باش نعمل؟ باش نستعمل الكلوث باش نعمل كيما الناب للطاولة هذايا، باش نعملها كي الناب، وباش نحط بازامبل المنديلة هذايا، باش نحطها زعما كلي محطوطة هونية، معناها على الكرسي. اوكي. دونك on va utiliser pour cela le cloth. باش نبداو بالطاولة. دونك قدام قدام بلان. دونك نشوف بوليغونز هنايا. دونك نعملو ان بلان. نحركو هكا. فوالا. بون ياسر كبير جاي. نمشيو نريقلو التاي متاعو، نردوها 150 على 150، وبعدين نعطيوه سوب ديفيزيون 20 déjà pour voir. CTRL Z. Voilà. Voilà. نحاول نحطها في الوسط. اوكي. نطلعوها شوية ونزيدو فيها سوب ديفيزيون تاعها شوية هكذا، 50 على 50. اوكي. وهذايا سنة كنترول زد نعاود نطلعها. نمشيو ل ان داينامكس، ان كلوث، ونجيو هنا في الان ماش، واحنا مسلكسيونين الناب اللي باش تكون الكلوث. نجيو نكليكيو هنايا دونك كرييت نيو سولفر، خاطر مازال معندناش السولفر. نقولو ابلاي وكلوز. دونك عندنا الكلوث، اما لازمنا زادا اوبجي دو كوليزيون اللي باش تهبط عليه الناب، اللي هي الطاولة اللي هو هذا. دونك سيليكسيونيوه ان ماش ونقولوا له باسيف كولايدر. هنا توا ولات عندنا هنا كرييت نيو سيرفر، وعندنا السيرفر اللي ديجا قديمه نحبوا نخليوه هو، خاطر الناب باش تهب elle انتراجير معه، دونك ils doivent les deux utiliser le même serveur اللي هو هذايا. دونك نقولوا له ابلاي كلوز. هنا يرد عندي 200 فريم سيجمون، ونحط بلاي بور فوار. فوالا. باهي. هنايا باش نوقف ستوب. ياسر ريجيد القماش نتاعي، دونك باش نسيليكسيوني هذا باش نمشي فلات ريفيو تاعو، و نجيو هنايا لا بلوتو هوني داينامكس بروبريتي، وذيا باند ريزيستنس لازم نقص منها، لازم يولي اقل ريزيستون للتكنيش. شو هذا الان ديزيام بور كومونسي. وهنايا نابلوتا سكيل اتريبيوت في النيوكليوس، وباش نصغر في سكيل بالنص، ويجي نشوف واش تعطي. فوالا. ونقعدو نتفرجو حتى لين بون بلوز او موان الكلوث يركح، ونجمو نعملو ستوب ونشوفو. بون اون غرو سافا. بوتيتر حقنا زدنا الكريسي كوم اوبجي دو كوليزيون، المهم مش مشلقه لي. تقول ابي تقول عملها بالعانية لو كان بالزهر اهو جات هكا. زهر كو دي زهر. باهي. دونك سي بون، عندنا الناب نتاعنا. نجمو عندنا دو شوا، نجمو نقولو ريت، خاطر تو كي نحرك في السلايدر باش تفهموا حاجه، قاعد يعمل في ريت هنا قاعد يقول لي راك ياسر تحرك رابيدمون في السلايدر، خاطر يعمل في الكلوث اون طون ريال، يعمل في الديناميك نتاع الكلوث اون طون ريال.
دونك شنو باش نعمل؟ باش نقولو اجا نكومبيليوه في ان فيشي بهدايا. دونك لانسيه بيان. اوزو توا كي باش نحط بلاي يد بوكو بلو رابيد، وليت خاطر يقرا فيه توا السيمولاسيون من ان فيشي، فهمتوا؟ ان فيشي اكس ام ال. دابا غدو كي باش نسيليكسيوني الكلوث نتاعي، هنا باش نلقاوه، فوالا، كاش، شايف كاش هاكا فما يوريك وين موجود الفيشي. دونك فوالا عملنا اسم تاع كلوث. كل ميم حق نزلنا اكثر في السيف ديفيزيون باقي شويه، ما سافا احنا بور ليكزارسيس. باهي فوالا. و لا ميم شوز توا نحبو باغزومبل هذيا باش نعملها كونترول دي، باش نعملها دوبليكيت معناها واحدة أخرى، وباش نسكيليها شوية هاكا بالطول، وباش نزيدها سنة، باش نرجع في البوليغونز، باش نمشي في الماش وباش نزيدها سموث باغزومبل هاكا دو دو سب ديفيزيون، نقولولها كلوز. علاش؟ وباش نعمل ان بلان واحد آخر هاكا، ديزون هاكا، و نمشي في هنا ونعطي سب ديفيزيون من توا لاباس بيها، جونر 20 على 20، معناها لاباس بيها بارابور الكبرو، معناها مش كبير برشا دونك سافا. طلعها الفوق، فوالا، كنترول زد، فوالا نحاول نجيبو في الوسط. انا علاش باش نعمل زعما اونديغي المنديل هذايا ملوية هنايا محطوطة كليحتان على الكرسي، دونك حاجتي خاطر الكلوث خاطر كوم هي عندها ايبيسور، لوبجي هذا عنده ايبيسور باش يقلقني في الكلوث، دونك جو بريفير نخدم بحاجة من غير ايبيسور. هذا باش نزيد نعطيه سب ديفيزيون على الطول، دونك طرح 40، فوالا سي بون، فوالا 50 اي سي بون. وهذيا نجيبوها فوقو، فوالا هاكا نحاول نحطهم فرد كبر الزوز، معناها هذايا باش نسكيليها شوية كسوا باللي بارامتر هذوما. دونك نردو 35، فوالا سي بون، والاخر 12، فوالا. دونك سي بون، بركة شنو باش نعمل؟ باش نهبط شوية هكا، باش نحطو في الباز هكا، خاطر سينو باش يجي هذا اون بارتي منو داخلة في الكرسي، دونك لازم بارابور الباز. دونك سي بون. باهي دونك تو باش نعمل ان جو دو سيمولاسيون كلوث واحد اخر، دونك باش نعمل نيوكليوس اخر جديد. دونك باش ناخذ هذايا باش نمشي نرجع في الان داينامكس، هنايا كرييت كلوث، كليك على هذايا مش نيوكليوس ان، باش نقولو كرييت نيو سولفر، ونقولو ابلاي، ونقولو كلوز. ايه وباش نعمل لوبجي اللي باش دونك باش نعمل ان بوكس اللي باش نخدم بان اوبجي بلو سامبل كو هذايا باش نسهل السيمولاسيون تاعي. دونك باش نعمل ان بوكس هكا، نطلعو طرف هكا، والبوكس هذا نجيبو بلوز او موان روتيت هكا، نقدمو هكا سنة. هنايا بلوتو هذا نقولو لوكال ولا اوبجيكت شنو، باهي نعمل هكا سنة، فوالا. ريت توا
لاكس الروبير نتاعي ولا ماشي هو سونس نتاع لوبجي لوكال معناها وليت نخدم هكا. نزيد نحاول نجيبو بارابور الوحدة هذه البلاستيك تاع الكرسي وندورو الطرف هكا. وهذا باش يكون دونك البوكس هذا ما عطيتوش اسم خاطر باش نفسخو باش نستعملو جيست بور لو كلوث. دونك هنا باش نحطو باسيف كولايدر وعلى نيوكليوس دو مش الان الان نتاع الطاولة نتاع النار. دونك دو ابلاي و كلوز. دونك نلانسي سيمولاسيون توا يسفي نحط بلاي. دونك سي بون لقيتو كيفاش تلوي على البتاع. دونك انا توا باش نرجع للزيرو كيف هو باش نقولو في الان كلوث باش نقولو يكومبيلي السيمولاسيون في فيشي. فوالا دونك نجم نوقفو ولا خليه يكمل حتى الاخر ميسالش. دونك كمل. فوالا بنرجع لزيرو. شنو باش نعمل توا باش نسيليكسيوني لوبجي نتاعي ومن بعد بالشيفت نسيليكسيوني الكلوث نتاعي ونجي في انيماسيون نلوج على ديفورمر هنايا ونقولو وراب ونعمل راب. شنو باش يصير شوف شنو باش يصير تاك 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 المنديلة ولات السو ديفورم مع الكلوث نتاعي. ايتو سيتي سا ليدي. ايتو وتوا نجم هدايا نعمل كونترول دي يعمل لي اون كوبي نتاعو. اوكي تو واللي بالكلوث اللي عنده الكلوث نجم نفسخو وهذا زادا ينجم يتفسخ مع حاجة سي دي والبوكس نتاعي زادا ينجم يتفسخ مع حاجة سي دي. فوالا ايتو وهذا زادا الناب نعملها كونترول دي واللي عندها الكلوث نعمل سيليكسيونيه و سوبريمي بار اكزومبل ولا تنجمو تهيديوه وانا سوبريميتو اي فوالا. ايتو وهذا نجم بعد نعمل بيه سيمولاسيون زادا نحط لي فيكتور فورس نتاع ريح ماشي هكا ونخدم بهذه السيمولاسيون تاعي. فهمت سي سا ليدي. دونك مي بور لانستون سافا اون فا غاردي هكا.